عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ تفرجنا البارح في الماتش ديال اللي داز ما بين فرنسا والمغرب. اش غنقول لكم، تعصبنا بزاف بزاف وبكينا. انا السعديه. صراحة المشاهدين ديالنا السلام عليكم. بعدا كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصراحة ضربت البارح، راه ما تصوروش شحال تعصبت وما تصوروش شحال بكيت، بقى فيا الحال بزاف بزاف حيت المنتخب ديالنا خسر. ولكن المنتخب ديالنا خسر، يعني ماشي خسر، هذاك هو كان داير المجهود ديالو بزاف بزاف بزاف، كان داير المجهود ديالو وما توفقش. ولكن بكثرت ما عند عباد الله هي اللي خرجت عليه، كنقولها لكم ونعاود نقولها لكم، والله الا عند عباد الله هي اللي خرجت على المنتخب ديالنا. كل واحد شنو كان كيقول فيهم، كل واحد شنو كيقول. واحد كيقول دايرين بحال وحوش، وواحد كيقول هذاك مرض فيه 4 د الرجلين، وواحد كيقول كل واحد شنو كيقول. اش غنقول لكم، شي كيقول سحاره، شي كيقول داعش، شي كيقول ما خلينا. شنو نقول لكم، كنا سحاره كان دينا كاس العالم، ولكن ماشي سحاره وما كنعرفوش نسحروا، ما كنعرفوش نسحروا. حنا عمرنا ما سحرنا، وكان سحرنا وكنغلنا في راسنا فرنسا ودزنا، ولكن حنا ماشي سحاره وعمرنا ما سحرنا، عمرنا ما كنسحروا. هادو اللي كيقولوا سحاره راه هما اللي سحاره، ماشي حنا اللي سحاره. انا اللي كنقول راه المنتخب ديالنا راه ماشي مغلوبش، يعني راه غالب وغالب ان شاء الله. ولكن اللي خرج عليه هو العين ديال عباد الله. كثرت ما كيقولوا ابونو، يعني البارح ابونو راه كنشوفوا، يعني كل ما كيجي يشد الكره راه كيطيح، كيجي في الارض، راه ما بقاش عنده الجهد باش غادي يشد الكره. والشبكة ديال الاخرين راه حفات الكره دخل عندها، حيتاش كتوصل حتى لعند الشبكة وترجع تخرج من عندهم، ما بغاش تدخل. غير كثرت هي شنو هي، راه العين ديال عباد الله هي اللي خرجت على المنتخب ديالنا. حنا ما كنهضروش على المغاربة، حنا كنهضروا على كلشي، على المغرب وخارج المغرب. ملي كيكونوا كيقولوا بحال وحوش، ما كيقولش بنادم تبارك الله، سبق تبارك الله، علاش كتقول بحال وحوش؟ هما رجال وجابوها بدراعهم ووصلوا لديك البلاصة راه بدراعهم، وتقاتلوا باش يفرحوا المغرب ويفرحوا الملك ديالنا، ولكن ما نجحوش. ولكن ما عمر شي دولة عربية او شي دولة افريقية وصلت لديك البلاصة فين وصلوا هما. تبارك الله عليهم، وربي يحفظهم وينجيهم ويخليهم الاباء ديالهم ويخليهم لولادهم يا رب. ايوا كنتمناو من الله كاع اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه وصيفطوا كاع هادو كاع اللي قالوا فيهم هاد الهضور، هادو اللي كل واحد وشنو كيطلق عليهم، منهم سميتو بعد المدرب اللي هو المدرب اللي كان كيقول هو طلقوا عليه راسو، ولكن هما زادوا كملوا له، يعني زادوا كملوا له باش ينوض واحد يحط l'avocat وبدا يبيعها ويبرح بها وتلقى على الاخر، وكل واحد شنو كيقول فيهم. يعني اش نقول لك، الله يسمح لكم وصافي، هادشي اللي غنقول. انا عطيتهم دقه، عينتهم عطيتهم دقه بلا معاوده. حنا العائلية ديالنا ما خصناش نبقاو كلشي داير عليها. انا كنشوف الدول من العائلية ديالهم عمرني ما سمعت شي حضره بحال هكا بحال المغرب، كل واحد شنو كيقول، كل واحد شنو كيقول، كل واحد شنو كيقول. حنا منتخب وخصنا نفتخروا به ونقولوا المنتخب ديالنا مزيان، وما نبقاوش نقولوا لا واحد يقول وحوش، لا واحد يقول داير بحال رتيله، داير بحال عين كبوت، بونو داير بحال عين كبوت. انا سمعتها في واحد الاذاعة في الراديو كيقولوها كيتلوع الكره بحال رتيله، راه حشومه هاد الهضرة تقولوها. راه حنا المنتخب ديالنا كنفتخروا به، راه وصل لديك البلاصة اللي وجابها بدراع وما جابهاش الا بالسحور ولا بشي حاجة. حنا كنطلبوا من هاد الناس هادو اللي كيخرجوا هاد الاشياء الله يهديهم، والله يهدي كل واحد اللي قال شي هضره الله يهديه. حنا المغرب ديالنا ملي داز لديك البلاصة داروا علينا ها ما بغاوش يوصلوا لديك البلاصة. ايوا ان شاء الله غيبقى ديما قوي في عيوننا، ويعني راه داز ووصل للمرتبه الاولى كما كيقولوا، ولا ما عرفت. المهم حتى الا ما ديناش كاس العالم ان شاء الله مازال المرات الجايين وغنديوها ان شاء الله، وربي معانا والله يحفظ كاع المنتخب كامل، الله يحفظو. وكنطلبوا الله يوفقهم في المباراة اللي غادي يلعبوا نهار السبت، ما عرفتش ديك الدولة سميتها معاش غادي يلعبوا نسيت. والله يوفقهم، والرايه ديال المغرب ترفع في قطر في نهار النهاية ان شاء الله يا رب. وابونا ملي كان في الشبكة كنسمع بزاف كيقولوا دار بحال الكراج، يعني سد الكراج وخلاهم. كيضربوا. ما خصهمش يقولوا هكاك على بونو، على البطل ديالنا. خصنا يقولوا تبارك الله عليه والله يزيد ويبارك، وما يقولوش عليه لا الكراج لا وهادي لا وهادي. بزاف الهضرة كيقولوا راه ما شاء الله، ما عندي ما نقول انا في هاد الهضرة هادي. راه الناس ما كيبداو غير كيهضروا، ما كيقولوش حتى تبارك الله. واش الناس بعدا اصلا كيعرفوا ديك تبارك الله يقولوها، خصهم غير يقوسوا عليهم وصافي. ديك الهضرة بزاف بزاف هي اللي كتخرج. راه حنا ما خصناش نبداو نهضروا بزاف، خلي المنتخب يلعب وخليه يلعب والله يوفقو وينجحو يا ربي. ومازال مازال مازال يعني هذا المنتخب راه مازال غادي، ومع الركراكي المدرب المغربي كلهم الله يوفقهم والله ينجحهم والله يحفظهم. اللهم امين يا رب، تحفظهم وتنجحهم يا سيدي يا رب، تنجحهم يا رب. المهم المشاهدين ديالنا تبارك الله عليكم والله يحفظكم، وكنتمنى كاملين المهم هاد الهضرة اللي قلنا تكون عبره مرة اخرى ما تعاودوش تقولوها، وخليو لنا المغاربة ديالنا في الثقة. والسلام عليكم. هادشي اللي قدرت نقول لكم.